العقد اللي انتم بتوقعونه معاهم، على حجم العقد اتوقع تحصلون على النسبة، بس بكل الاحوال في نسبة خصم. شكرا يا صمت ورودك. كل الشكر لهم، حقيقة شركة جدا يعني قدمت عروض مغرية، وهذا اللي خليني أنا الحقيقة أذكرهم بالشيء هذا، وفضلا عن فيه يعني بيني أنا كمان، أنا معهم ترى بيني وبينهم عمل، فعشان كذا أنا أضمنهم لكم، أنا لأن في بيني وبينهم عمل، عشان كذا أنا أضمنهم لكم، أضمنهم لكم. يا جنس الله يعطيك العافية، شكرا لك. عشان كذا أنا أقول لكم من ناحية الجودة، أنا أضمنهم لكم، وكذلك اللي هو العروض المغرية. أنتوا ما أنتوا خسرانين شيء، مستحيل في أحد موجود الآن عندي على البث، مستحيل يكون في أحد منكم ما يحتاج خدمة من هذه الشركة تحديدا. مستحيل عندنا في واحد موجود عندنا في البث ما يحتاج خدمة في أثاث، أو عنده مشروع صغير أو كبير أيا كان. مستحيل ما يكون فينا أحد محتاج يغير بعض الأثاث في بيته، أو في وحدة من وحدات البيت. مستحيل، أتحدى أي واحد موجود عندكم موجود عندنا في البث ما يحتاج هذه الخدمة، كلنا نحتاجها. فمثل ديكورات، مثل أثاث، مثل يعني لكم المشاريع الكبيرة والمتوسطة والصغيرة. فاللي عنده مثلا مطعم، كافي، بعدين شغل راقي وتصاميم راقية، عندهم فريق تنفيذ كبير. جربوا، أنتم خسرانين، جربوهم. الشيء الوحيد اللي أنا يعني أضمنه لكم جودة المنتج والالتزام. والالتزام جايكم إضافة عليها عروض وخصوم، يعني ما في بعد كذا شيء. يا مرحبا، يا مرحبا بالجميع، والله منورين، الله يسعدكم. خلونا نشوف لو في أحد نطلع معه جولة. أخذنا، ما في أحد فحنا باقيين على وضعنا. وهو الحقيقة الجولات طيبة. فلا تنحني للريح ليلة تنويت، ولا يهمك لو يقولون غلطان. فلا تنحني للريح ليلة تنويت، ولا يهمك لو يقولون غلطان. المشكلة اني اول شيء ما العب مع اي احد، ثاني شيء انا باث اليوم من حسابي الثاني. الاغلبية مضافين عندي على حسابي الرئيسي، مو على حسابي هذا، لكن.